عمر، عمر، ياه، عمري ما كنت أتخيل إنك لما تشوف موسى هتهرب منها. تأخرتي أوي يا موسى، تأخرتي، جيتي بعد ما اتسجنت. مش أنت اللي اتسجنت، حسين بيه هو اللي اتسجن. حسين بيه ده يبقى أبويا. هو الأب يظلم الناس ويسجنها؟ كان لازم يدوق من الكاس اللي انا دقته. انت جاي تشمتي؟ لا انا جاي افوقك. فوق يا عمر، فوق، كل اللي حواليك عايزين يغرقوك. وانت بقى اللي عايزاني اقوم؟ انت اللي سجنتيه يا نوسه. انا ما سجنتوش، هو اللي سجن نفسه. عمر ابوك عمل حاجات كتير غلط، هو اللي باع ضميره مش انا. ارتحتي خلاص يا نوسه؟ انت قمت من ابويا وخدت بطارك؟ ما كنتش اعرف انك حقوده قوي كده. ويا ترى لسه جواكي شر كمان ولا لا؟ عايزه تعملي ايه تاني؟ عايزه اقول لك ان هو اللي سجن نفسه، وعبد القوي هو اللي فتح له السكة، هو اللي أغراه يشتري أدوية ودبسه فيها وهرب ورفض إنه يشاركه. عمر، عبد القوي هو اللي سجن أبوه. يا سلام، أنت بقيتي عارفة عنهم كل حاجة. الناس دي ظلمتني وما كنتش هسمح يظلموني تاني. أنت عايزة إيه دلوقتي؟ أبويا واتسجن وأنا وضعت خلاص. لا يا عمر، مش أنت اللي تضيع. أنا عارفة إنك جامد وهتقف على رجليك وتشغل المصنع، ولازم تطرد عصفور وابنه، دول هما سبب المصايب اللي في المصنع، ده غير عبد القوي طبعا. كفايه كدب بقى، كفايه. انا مش كدابه، انا عايزاك تفتح يا عمر وتشوف اللي حواليك على حقيقتهم. عايزه اقول لك حاجه قبل ما امشي. حبيت حد غيرك، ولا أحب حد طول ما أنا عايشة. حبيت اتكلم معاكوا لاني حاسس طول عمري اننا عيله واحده، وان الشركه والمصنع دول بتوعنا كلنا. مظبوط يا باشمهندس. طب والله العظيم كل الكلام اللي بتقوله مظبوط و100%. انا هتكلم معاكوا بصراحه يا جماعه، الشركه بتمر بظروف صعبه، اصعب مما تتخيلوا. بقالي 4 ايام براجع كل حاجه في الشركه من الصبح لبالليل، لقيت في ديون كتيره قوي على الشركه، ودي عشان في ناس عايزه تخرب الشركه دي وتوقعها، بس انا عرفتهم ومش هسيبهم. بس ما تخافوش، رتباتكم هتاخدوها اول كل شهر عادي. انا بصراحه مش هقدر ادفع على مكافئات ولا حوافز لغايه الشركه ما ترجع تقف تاني على رجليها، وانتوا اللي هتوقفوها رجاله. بس يعني اللي عايز يمشي او شايف شغل تاني احسن من هنا يتفضل يمشي، انا مش هزعل، كل واحد حر في قراره. ها قلتوا ايه يا رجاله؟ احنا كلنا معاك يا باشمهندس. زي ما تقول يا باشمهندس، المصنع ده مصنعنا، الشركه دي شركتنا. وزي ما قال الاستاذ رجب، كلنا معاك يا باشمهندس. ملك يا، انا متشكر قوي على الزياره دي، اصيله وبنت ناس يا ملك. بس انا مش ملك يا حسين بيه. ايه تكونيش اختها التوأم؟ أتكلم بجد، أنا مش ملك، أنا حد لو فكرت من هنا لبكرة
مش هيخطر على بالك ابدا. انا مش فاهم حاجه. نوسه نوسه مين نوسه؟ نوسه نوسه اللي انت لفقت لها تهمه ودخلتها السجن عشان ابنك ما يتجوزهاش. نوسه اللي انت كنت عايز تبيع الدنيا كلها عشان انت تتجوزها. البنت بتاعت الموالد اللي حرمت ابنك منها. انت كنت بتضحكي عليا لحد ما دخلتك هنا السجن عشان تبقى واحده بواحده. بس الحقيقه مش انا لوحدي، انا وصاحب عمرك عبد القوي شديد هو اللي كان بينفذ كل اللي بطلبه منه. وهو كمان كان فاكر ان انا دايبه في هواه واني فضلته عليه. ربنا يكفيك شر مكر العوالم. يا بنتي الكلب. الكلب هو انت وامثالك يا حسين بيه. وجايبه لك ده عشان يحلي مرار ايام السجن. تعيش وتاكل غيرها. أنا ماشية يا نوسة، يمكن ما نشوفش بعض تاني. أنا حاسة إن أنا في كابوس، إزاي هتمشي وتسيبي كل ده؟ أنا ما سبتش حاجة، أنت اللي معاكي الفكة، إنما وهيبة معاها الأصل. هتهون عليكي مصر؟ هتهون عليكي بلدنا؟ لما أنا واللي زيي يسيبوها تبقي لازم تعرفي إنها خربت. زي ما حضرتك هتمشي، ياما ناس كتير قبلك مشوا وما خربتش. انتوا اول ناس بتعملوا فيها فلوس وانتوا اول ناس بتسيبوها. انت ازاي تتكلمي الكلام ده؟ اصل انا صعبان عليا ان الناس اللي معاها فلوس بتاخدها وتمشي ويسيبوا الناس الغلابه في فقرهم. طب ما انت عندك فلوس اكتر منه. ما انت لسه قايله انا الفلس مش الاصل. كل واحد وله ميزان. انا مضطر امشي دلوقتي، اتاخرت. طب هاجي معاكي المطار اوصلك. انا ما بحبش الوداع، انا هسلم عليكي هنا. وهي بقى انا من فضلك ما تمشيش. نوسه خدي بالك من نفسك، وإذا احتجتي أي حاجة كلميني، هتلاقيني كأني جنبك بالظبط. لكن إذا غيرت رأيك وحنيتي هتلاقيني واقفة وفاتحة لك دراعاتي. أشوف وشك بخير. وهي بهانم جاي من طرف النقابة. ضابط شريف. بالظبط. احنا كنا بنحاول نمنع دخول سلاح البلد. النقيب شريف استشهد. كان عنده امل يقابلك بره السجن. كان كل ليله بيحكي لي عنك لغايه لما حفظت الكلام. كان بيحبك قوي. دي حاجات الشهيد كان شايلها لك، جوابات وخدم الخطوبة. كان نفسه يتجوزك. بعد إذنك. أحلى حاجة هنا المدى والبحر اللي ملوش آخر، زي عينيك بالظبط اللي كنت دايما بغرق فيهم. عارفة نفسي أقضي بقية عمري جنبك،
حتى لو انت مش حاسه بده دلوقتي، انا متاكد ان مصيرنا واحد، وفي الاخر هنتقابل. زي ما قلتلك احنا صورتين لروح واحده، ومهما الصوره غابت الروح صاحبها مش غايب. كسبتي ايه في الاخر يا موسى؟ قصدي يا ملك هانم، قولي لي ايه اللي كسبتيه؟ حتى اسمك اتحرمتي منه، بقيتي واحده تانيه، بس اللي غير اسمك معرفش يغير عينيكي ولا يغير قلبك، معرفش يغير اللي جواكي. الانتقام وحش، بدل ما يعور اللي ظلمني عور قلبي، وبدل ما انتقم من الظالم ظلمت معايا عمر وشريف. الله يرحمك يا شريف، الله يرحمك. حتى وهي سابتني ومشيت، انا لوحدي، انا خايفه خايفه. واكبر عليك خمسه وخميسه. بخد بالك بقى، انا ماشيه. لا ماشيه رايحه فين؟ خد يا بنت وريني دراعك. دراعك يا ملاك، ما حصلش حاجه، ده خربوش صغير. بقول لك ايه يا بنت، حط عليها ماركرو كروم ولا صبغه توت ولا اعمل لها لبخه. دراعي يا اخويا صغير ايه وكبيره ايه؟ واحنا كل ما تجيب بنت تشتغل في الفرقه عايز تضيع دراعها؟ انا مخنوقه يا جمالات، تحس بيا كل ما اجي اشتغل الاقي اللي واقف قدامي نوسه، بتلخبط ما بعرفش اشتغل. ما تعرفش تشتغل ليه؟ ليه عقلك مش في الشغل؟ اوعى تفكر ان هي حطاك في دماغها، هي خلاص هي كل يومين بتيجي تهز طولها ترمي قرشين زي الكلاب وتاخد بعضها وتمشي. مش قادر يا جمالات، مش قادر، بحبها يا بنت. حبك بورس وعشر خرص، تحبها ده ايه؟ ما تخليك زي اختك، حرق قلبي ورماني زي الكلب الواطي ابن الواطي اللي اسمه حسين، واديني رجعت اهو حتى مراوح، مراوح على قلبي بسم الله ما شاء الله، وهو مسمار بيزق مسمار. بالحق أنا سمعت إنه اتعسف. يا مصيبتي دخل السجن، ومين اللي قالك على المعلومة دي؟ مشمش حموي. مشمش اللي قالك كده؟ الملزق ده وعرف منين؟ من ابنه الباشمهندس. وأنت مال أهلك؟ محموعة كده ليه؟ مش أنت بتنسي وعلى قلبك مراوح؟ جرالك إيه يا جماليه؟ تشتغلين أنا؟ أيوه بنسى، خلاص يا حبيبي، ده أنا قربت أحط كنديشن على صدري. يا بت إحنا نبوس إيدينا وش وضهر، كويس إن أنا وأنت ما طلطناش واتحبسنا زي نوسة. فاشر، واحنا زيها حبيب اختك دي بنت ماشيه في العوا، احنا الحمد لله كارت ابيض، ده البوليس يغلب معانا. صباح الخير. صباح النور نوسه يا حبيبه قلبي، النبي حارسك وزينك، الله صل على النبي. ايوه كده يا اختي، ايه لا ما تتحرم من دخلتك علينا، ده احنا قاعدين انا وهو زي الولايه. ازيك يا نوسه؟ ازيك يا خربوش؟ بس المرة دي مش هتمشي عليا الحرام من دراع من دي. ماشية اطمن يا خربوش، انا مش همشي، انا راجع للشغل تاني، انا راجع لأصلي وناسي وحبايبي، انا هنا مكاني. طبعا مكانك يا اختي، لسه بقولك ان اصيلة وبنت اصل اهو، ادي الاصل ولا بلاش. انا كنت متأكد، كنت متأكد ان انت راجع يا نوسة. انا قلت لكم كلكم كلكم تعالوا شوفوا نوسة رجعت عرضت البحر، ما ينفعش عيش بر الميه. انا اشتريت حته ارض هتبقى المكان الجديد بتاع الفرقه، ومحدش هيقدر يطردنا منها. حته ارض يا نوسه، الله اكبر عليك يا اخت، ان بحرسك واقعه واقفه مش زي خيمه جمالات. مستنيين ايه؟ ما تروحوا تلموا حاجتكم. يلا هات منك دي بسرعه، لم حاجتكم. حاضر يا اخت، هلم حاجتنا. الارض دي ملكنا من دلوقتي. حاضر يا اخت، عارفين ان ملكك. يلا جمالات، يلا لم حاجتنا. يلا نورت مكانك يا نوسه. أنا آسف. أنا اللي آسفة يا عمر.
انت جواك حاجة وانا بقى جواي حاجة تانية. طب احنا واقفين في الشارع ممكن ندخل نتكلم جوه او نروح اي مكان تاني؟ مش وقته للدرجة دي يا نوسة. مفيش وقت حتى ان ادافع عن نفسي، انا جوايا نار، نار مش عارفة تنطفي، وانت بتجري عشان تلحق مصنع ابوك، يعني انت صح وانا غلط، بس انا مش قادرة اوقف، مش عارفة ابطل انتقم من الناس اللي ظلموني. انا حاسة ان الدنيا خدت مني امي وابويا، حاسة ان انا السبب اني طلقتك من مراتك، جريتك في الرجلين مع اني عارفة ان مالكش ذنب في اللي حصل لي. يعني انا بهد فيك مش ببني. بس انا مش هسيبك يا نوسة. نوسة خلاص، ما بقاش في نوسة هنا، انا هرجع المولد تاني، هرجع لناسي واهلي، يمكن الاقي نوسة اللي انا ضيعتها. عن اذنك. ما شاء الله، الله اكبر عليك يا اخويا ابن ام وابويا، كل يوم مندح. الله اكبر. الله اكبر عليك، خمسه وخمسه حبيب اختك. بسم الله ما شاء الله، خمسه عليك. يلا بينا يا نوسة. يلا على فين؟ على المأذون. ما قلتلك ما ينفعش. هينفع، خلاص مفيش وقت نضيعه، وانا وانتي هندور سوا على نوسة لغايه ما نلاقيها. انت رجعت تاني يا باشمهندس؟ جيت لقضاك يا حيلة ابوك. لا نوسة خربوش، ليه كده يا حبيب؟ نوسة ايه وانت انت ليه عملت كده يا نوسة؟ ليه عملت كده يا خربوش؟ تجيب فلوس. نوسة جيب فلوس. حرام عليك. طب ازاي؟ يا سيدي يا اخويا، نقطة تحت، ما حدش ياخدها منك. حبيب اختك ما حدش ياخدها منك. حبيب اختك يلا نقطة. يلا نقطة. يلا خلاص يا نوسة، وصلنا الحنفية. انا خلاص بموت. استنى يا عمر، عايزة اتكلم معاك. هتعيش يا حبيبتي، هتعيشي هتعيش يا نوسة. روح المستشفى دلوقتي وهتعيش. هنتجوز، هنتجوز يا حبيبتي، هنخلف. نفسي انا هموت مبسوطة عشان عرفتك. يا ريت الخنجر كان جفي هنا، كنت برضه هموت معاك. اوعى تنساني يا عمر. انساكي ينسى نفسه، ينسى روحه. انت النفس اللي انا عايش بيه يا نوسة، عايزة تبقى دايما فاكرني. ولو في يوم خلفت بنت سميها نوسة. اوعدني يا عمر. هتعيشي يا حبيبتي، هتعيشي. نوسة رد عليها يا نوسة، رد عليها يا نوسة. لا لا نوسة، نوسة.